انا عندي واحد المشكل، يعني بغيت واحد الاخوان كاينين والناس كيتفرجوا، عندي واحد الرسالة ديالي للسيد الوزير. بالحكم ان يعني كاينين داروا واحد les primes لهاد الالعاب البارالمبيه مزيانين، يعني les athlètes يعني اللي يقدروا يديروا médaille، وداروا واحد الالتفاته اخرى ان المدرب ديال المنتخب عنده واحد ال prime، والنادي ديالك اللي كتكون انت منتمي ليه عنده واحد ال prime، والمدرب ديالك اللي بدا معاك المشوار ديالك عنده واحد ال prime. انا دابا لحد الساعة كنكتشف ان بالنسبة للمدرب ديالي اللي كما قلت لك في الاول انه بدا معايا من الصغر ديالي حتى وصلت لهذا الانجاز ومده ديال 17 سنة ديال انني باش ندير هذه الميداليه، ما كايناش السمية ديالو، كاينه السمية ديال غيستافد واحد اخر ما كنعرفوش. يعني هذا مشكل كبير. فعلا، يعني يقدر تكون واقعه بزاف ديال les athlètes. بالنسبة للمدير ديال المدرب ديال الجامعة، بالنسبة لي انا واكبتني مدام ناديه جنان اللي كنوجه لها الشكر، يعني دارت لي coach mental في الالعاب البارالمبيه، يعني حتى النفسية محتاجها ال athlète وقت ديال la compétition. انا الرسالة ديالي كنوجهها للسيد الوزير، انا راه دفعت له الطلب غير البارح الصباح، نتمنى انني يوصلوا، يعني اللي غيستحق انه ياخذ داك ال prime هو اللي بصح ضرب معاك تماره، ماشي واحد كان ناعس في دارو غيجيب غيدي معاك ال prime، ولا كان مشوش عليك قبل. يعني ما باغيكش ديري ديك ال résultat في الاخر غيكون السمية ديالو، يعني راه شي حاجة اللي ماشي راه صعيبة بزاف. اولا اخت فاطمة الزهراء، انا كنظن على ان ال message ديالك مسموع، وكنظن ال message ديالك عنده واحد القوة، يعني واحد القوة هائلة. علاش؟ لانه شرف ليك انك كتدافع على المؤطر ديالك، على المدرب، يعني هذه كتبيني واحد القيمة. لانه حنا مؤخرا ملي شفنا سفيان البقالي ما كناش كنشوفوا سفيان البقالي بوحدو، كنا نشوفوا سفيان البقالي وحده كريم التلمساني. طبيعي الحال الاعتبار كذلك البطل. سي مصطفى عافاك اسمح لي قاطعتكم. سي مصطفى اسمح لي، حيت الا ما كانش المدرب وال athlète راه ال athlète ما كاينش، حيت المدرب راه كيدير شي حاجة شكون فاهمين. راه المدرب هو ال coach mental، المدرب هو اللي كيفهم ال athlète، اما باش يكون شي حاجة اخرى راه ما كايناش. يعني انا بالنسبة ليا مدرب باش انني وصلت لهاد النتيجة، يعني راه من الصغر ديالي هو معايا، راه ما يمكنش ان يجيو دابا يقولوا لي كاين واحد اخر ولا يعني غنولي نضطر انني نتجه للقضاء. نعم. يعني انا بالنسبة لي رفعت الراس المغرب وسيدنا الله ينصرو، يعني هنأني. راه ما يمكنش ان هاد ال athlète هذا واش انا غنرتاح في ال concentration، باش غنرتاح مور هذاك التعب اللي درتو، مور هذيك الميداليه اللي جبت، باش انني نرتاح وليت انني لا خصني نقلب باش ان المدرب ديالي ياخذ الحق ديالو، حيت هو حقه ويستاهلو. انا راه ماشي انا بوحدي اللي درت هذيك النتيجة، يعني تتكون الرضا ديال الوالدين والرضا ديال الله سبحانه وتعالى، ولكن راه تيكون كيف كنقولوا جنود الخفاء. فعلا يعني فعلا. انا جنود الخفاء اللي بصح لقيتهم واقفين معايا من بعد والديا الله سبحانه وتعالى، يعني لقيت انني كاين مدرب ديالي اللي حياوي عزيز، ومدام ناديه جناد هي مديره تقنية وخدات الدور ديال المدربه. يعني كنتمنى الرسالة ديالي توصل وتوصل سيد الوزير، يعني اللي غيستحق شي حاجة ياخذها، ما يكونش الظلم. ما ياخذ شي واحد شي حاجة ما تعبش فيها. يعني ماشي يجي وياخذها غير هكاك، راه ما يمكنش تكون خدمتي فيها ولا درتي فيها واحد الحاجة من حقك تاخذها، ولكن انت ما درتي حتى شي حاجة، ما عمرك عيطتي لذاك الشخص، ما عمرك وقفتي معاه في التدريب، راه شي حاجة صعيبة بزاف انك تاخذ الرزق ديال واحد الانسان، وهذاك غير عرق، هذاك غير العرق ديالي انا بالنسبة لي، يعني كافحت على البلاد ديالي، على الوطن ديالي، باش انني نرفع رايه المغرب، وتكرفصت بزاف من بعد طوكيو، يعني كانت واحد المعاناة اللي صعيبة بزاف. يعني دابا انا تنهضر معاك بواحد الحرقة لداخل، ما بغيتش الظلم. كنتفهم. نلعب 1500 ونلعب الماراثون راه شي حاجة اللي صعيبة بزاف، يعني راه ما سهلاش ما بين المسافة القصيرة والمسافة الطويلة. 42 كيلومتر ماشي سهلة. يعني واحد السيد اللي كان وقف معايا من البدايات حتى وصلت لديك النتيجة، راه ما يمكنش تجي انت ودير ليا سميه اخرى، راه غنقدر نتجه للقضاء وغنبقى معاه حتى ياخذ الحق ان شاء الله. وكنتمنى الصوت ديالي يوصل. وشكرا ان شاء الله. نتمناو البطلة ديالنا فاطمة الزهراء ان ان شاء الله الصوت ديالك يوصل للسيد الوزير ويتخاذ ان شاء الله بعين الاعتبار، لانه بغض النظر على هو طلب، ولكن فيه رسالة ديال الامتنان، وفيه رسالة منك ديال الاعتراف. يعني l'entraîneur ديالك هادو دابا انا كنجلس معاكم وكنحس بصح انكم كتحملوا داك الاسم ديال يعني ذوي الهمم، لان هادو هما المبادئ حنا اللي كنتعلموا منهم. دابا انا جالس امامي واحد البطلة اللي هي رابحه في الالعاب الاولى البارالمبيه الميداليه الذهبية، رابحه في 1500 ورابحه في الماراثون، وجالسه الان كتكلم على المدرب ديالها باش تردوا الاعتبار. يعني هذا الشيء كيتحسب لك فاطمة الزهراء، وكنظن ان السيد الوزير هذا ال message ما كنظنش انه il va passer à côté، ان شاء الله غادي يتخاذ بعين الاعتبار، لان هذاك المدرب بحال اللي قلتي عرق معاك وخدم واشتغل، هو اللي كان معاك طيلة المشوار ديالك. ان شاء الله يكون جواب ان شاء الله بالايجابي باش تبقى ان شاء الله متحمسة وتبقى ان شاء الله مكملة في المشوار ديالك. انا بغيت نقول لك هذه الكلمات يعني بحال بطريقة ايجابية، بحال نتوخاو خير ان شاء الله، غيكون يعني استجابة ان شاء الله ايجابية مع حيت حنايا مازال انا باغا نزيد القدام ان شاء الله، باغا نلعب les Jeux olympiques ال paralympiques المقبلة، يعني باقا بطولات العالم. يعني ما خصش ال athlète يتحطم، راه كل athlète كيكون معاه المدرب كيف ما قلتي نتايا. بالنسبة لسفيان البقالي يعني معاه المدرب ديالو سي تلمساني، يعني يعني معروف. علاش حنايا غيتهرس واحد المدرب، يعني حتى المدرب ديالي انا غيقول لي مثلا انا خدمت معاك 8 سنوات وباغيين يضيعوني، علاش؟ حنا يعني ما انا ما تبقاش عندي رغبة انني نزيد ندير شي ميدالية ولا شي حاجة، حيت كتكون تظلمت. فعلا.